التشهد التشهد التحيات لله التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله محمدًا عبده ورسوله التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله حياك الله